حرف العلة، صوت العلة، شنو الفرق بينهم؟ حرف العلة هو حرف علة واحد، أما صوت العلة فقد يتكون من حرف علة واحد أو أكثر. يعني مثلا كلمة beauty الجمال، الإي هو حرف علة، والأي هو حرف علة ثاني، واليو هو حرف علة ثالث. ولكن هذه الحروف الثلاثة يعتبرون صوت علة واحد، وهو صوت يو. وأصوات العلة هذه المكونة من حرفين أو ثلاث حروف علة تسمى بالديفثونجز الإدغامات.